حبيتي تاكلي حاجة حلوة باردة تبرد لك على قلبك، ساهله وما تسقمش ياسر، au même temps ما تسلكك غير هديه. جيبي ال sachet تاع ال flan اللي فضلك من رمضان وتبعي معايا la recette. كطبقه اولى نجيبو نوع من البسكوي اللي تحبوه، نرحيوه ونبسوه بشوية زبدة ذايبه. après نجيو نحطوه في ال cerceau تاعنا. لهنا ال cerceau تتحكموا في الحجم من 18 حتى 22 سنتيمتر. نعدلوه مليح بالمغرف ولا بالكاس، لكم الاختيار، ونحطوه في ال congélateur يحكم روح. من جهة خلاف نجيبو اطره تاع الحليب، نزيدو لها 3 مغارف كبار تاع السكر، مغرفه ونص تاع نشا، مغرفه معمره مليح كاكاو، نخلطوهم بارد في بارد مليح. après نجيو نزيدو لهم زوج sachets تاع flan نواره ذوق شوكولا، ونكملو نخلطو مليح ونحطوهم على النار حتى يعقد لنا الخليط تاعنا. من بعد ما يعقد الخليط نزيدو له زوج مغارف معمرين تاع بسكوي مرحي، نفس البسكوي اللي خدمنا به القاعدة، ونحطوه كطبقه ثانية فوق البسكوي هذاك اللي يكون déjà حكم روحو. نحطوه في ال congélateur على الاقل ساعتين باه يحكم روحو. من بعد ما يحكم لنا روحو نجيو نديرو الطبقة الاخيرة وهي ال ganache au chocolat. ذوبت 100 غرام chocolat noir مع شوية زيت وحليب فوق bain-marie وحطيته كطبقه اخيرة. خليوه يحكم روحو، زينوه ب les fraises، وانا درت اضافه هي sucre glacé. وهذه هي la recette، j'espère تعجب. ما تنساش تبارطاجي الفيديو، خلي j'aime و abonner.